اخواتي السلام عليكم. ها هو الخريف قد ذهب وبدأنا في الشتاء ها هي الأشجار شلحت ثوبها الأصفر وأصبحت من غير ثوب. يا له من منظر حزين حين تنظر إليه في الصيف، تراه أخضر جميل وشمس ساقعة، وترى السماء صافية، وحين تنظر إليه في الخريف ترى هذه الجبال وهذه الأشجار كلها صفراء. فقد ذهب الصيف وذهب الخريف، وآتى الشتاء وآتى البرد وآتى الثلج وآتى كل شيء حزين وجميل. إنني أعشق الصيف وأعشق الربيع وأعشق الخريف، ولكنني لا أحب الشتاء. الشتاء برده قارس وبرده شديد، خصوصا في هذه الجبال. في هذه الجبال لا ترى سوى الثلوج البيضاء، لا ترى شيء، تصبح هذه الجبال كلها بيضاء، لا خضار، لا طيور، لا أزهار، لا عصافير، ولا أي شيء. أهلا بكم في الشتاء. أخوتي، تذكروا دائما لا تزوروا النرويج في الشتاء، وبل زوروها في الصيف وفي الخريف وفي الربيع، ولكن إياكم أن تفكروا وتأتوا إلى النرويج في الشتاء، لأنكم سوف تندموا جدا. استنونا بالحلقة القادمة. تحياتي لكم من موقع الجريمة.